كتجمع عليا انا قوليه. ماما اجي تشوفي هذا كيضرب فيا. انت راه داك هو اللي غادا تاخذي ان شاء الله. الا ما خديتيش راه تسقطها الرضا. طموبيل ديالي حطيتها هنا. سير انا عسيلاش بالراحه. الله يحفظك. مالك اختي شنو دير؟ متخلصك اخويا. لا اختي ويلي انت بتعومتي وتخلص انا منك. لا ما يمكن. شكرا. بقى دابا بزاف اللي تصلي على اختي. كيفاش بلانك اخويا ما في؟ مالك انت؟ انت عندك العرس وجاي خدام هنايا. تعومتي وتخلصها منك. لا ما يمكنش سير اختي. ما ديريش بحال هكا مرة أخرى. شكرا. آمين. أي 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 هادشي اللي بقى لك هاد التلفازة وفين هو غداك؟ مالك كتغوت عليا أنا؟ سير شوف مي شنو كطيب في الكوزينة. واش أنا والدك وناسياك؟ على البروشة ولاتي طاف عليك السلطة. جاتني خبرك وليتي تدوري ليا في حومتك. وسير نتا هو البروشة تخدم على راسك بارد الكتاف. كتسنى امي تعطيك 20 درهم باش تمشي للقهوة. جا البروشة البارح وليتي تردي عليا الهضرة وليتي تخزي. خبر عليا انا قولية. وماما اجي تشوفي هذا كيضرب فيا. سير بحالك يا محقر. اختي يا البروشة يا بو خطية. اجي تشوفي هذا كيضرب فيا. اهي البروشة باسلة. اسكت يا بنيتي اسكت. رانا جريت عليه راه خرجت امو مع الباب على وديتك خرجتو ندير ليا على المشاكل هاد قينه هذا. ماما كسك حقر عليا انا ما درتش والو. يا بنيتي صافي انا غنتفاهم معاه. دابا راه جريت عليه خرج للزنقه. صافي بنيتي صافي خلي امو تيدخل عندي لهنا عاد نتفاهم معاه. خويا عافاك ما لقيتش بلاصه تما. ممكن تشوف ليا شي بلاصه؟ ويلي اختي ما لقيتيش بلاصه في الباركين؟ علاش ما كتعلمينيش؟ انت يا اختي كاينه بلاصه لهيا رايح لديك الباليو البيضاء. كاينه وحده هنايا رايح لديك بيكو. المهم اختي شاور البلاصه اللي عجبتك بلاصه فيها الطوموبيل ديالك. مره اخرى بقيت تعلميني. شكرا لك بزاف اخويا. ولكن كيفاش غادي ندير نعلمك؟ ويلي اختي مرحبا. انت خلي لي النيميرو ديالك مرة فاش تكوني جاي علميني وانا نخليك بلاصة احسن بلاصة ديالك انت هي. واخا اخويا. اي ديال مرتك. هاك اخويا. شنو ديرك في السمية اختي؟ منار. منار. صافي قيد السمية ديالك. صافي الله يحفظك. شرف ليا ربي يخليك. ويلا بياس عبد الله. عرفتي دابا ما عندي النمرة غادي ندير معاها الحل. هادي ديالي ما يحيدش لي شي واحد. واش انغو كاش نهضر معاك هاو فين نهضر معاك؟ حيد عليا يديك الحمار. سميتك منار. سميتي منار. وانا راه باغيك المعقول انا ومعك الحلال.
لا سمح لي اخويا ما كنفكرش في الزواج دابا. كاش عطيني شي حاجه اللي بدا النمره ديالك وما عنديش ما عندي لا نمره لا والو حيد عليا مالك لصقتي فيا وريا النمره ديالك ولكن انت يا مانا ما عرف مالو هذا وقف عليا ما كصديقي ماك اخويا بوسير في حالات نتا سير خدم على راسك انا حاطني انا تبقى جاري معايا 16 سيره صاحبي سير باش سيره صاحبي ديك الهضره سير كولا ما تخلينا نقول سيره صاحبي راك ملصقه سيره في حالات نتا سير واه واه العويه غاديره فين تجي هذا بقى لقيتيني خدام والله تدي عبد الله خويا محمد بغيتك تدوي مع واحد خونا وتفاهم مع داك ولد خديجه اللي فراس الدرب راه وقف عليا ولصق فيا واحد اللصقه ديال العمى في الظلمة دوي معاه انت اي قبيله شويه ما قاعد ما تزاتني تصلي على اختي ساري شنو درت انا عندك غيمشي يقتل ولا يدير لي شي حاجه ما عرفت فين كان عقلي فاش قلت لي انا هاد الهضره هو انا عارفه خويا محمد متهور يقدر يمشي يدير شي حاجه فيه ولا في راسه زيد اوليدي زيد ولكن هذا ما قدر الله جبت معايا خويا الصغير حبابك وليدي اللي هرب للجواج هرب للطاعه واش خدام بعدا شي خدمه مزيانه ولا ولك اخالتي الحمد لله مسك علينا الله عندنا الطوموبيل عندي الدار وبقى لي الخواد راه عايش معايا في الدار تيكبر حتى هو يدير يتزوج ان شاء الله ونبقى واقف معاه منين انت خدام وبخير انا غنسول البنيه ان شاء الله ويلا بغات وليدي ما نزيدكم غير الخير المهم انت ما قلتيش شي كلام ديال العيب خليها ترتاح على خاطرها وتفكر مزيان وراه من فهمتي مزيان زعما تشاوري معاها انت هي باش ما تكون زعما بزز عليها ولا شي حاجه المهم نخلي لك النمره ديالي هاكا وليدي هاد التليفون كتب لي نمرتك الا بغات راه غنعيط لك يا خالتي ما معين انا بغات ان شاء الله وقبلات ما نزيدكم على الخير ان شاء الله خير نزيدك على الخير وليدي الله يكمل عليكم الله يسهل عليكم امين هي باغيه المهم خالتي نخليك راه عندي شي خدمه وهذيك الساعه الا كان شي حاجه عصان ليا باش ما صافي يلاه ما بغيت خويا سلامه خالتي سلامه سلامه وليدي سلام ماما قولي لي شكون هما هذوك الناس اللي دخلوا وخرجوا عندنا شنو بغاو هذوك الناس بنيتي بغاو يخطبوا فيك ولكن ماما دوينا في هذا الموضوع شحال من مره وكنقول لك انا ما كنفكرش في الزواج دابا بنيتي هذاك السيد راه زوين وخدام وبطونوبيلته وبالوظيف ديالو وراه معاه غديري وليداتك ان شاء الله وغترتاحي وديري دويرتك باش تلمت غنمشي مهني عليك بنيتي راه ما كيتحسن من وليداتكم هما حالك الحب يجي من بعد راه ماشي الحب هو المهم الحب ان شاء الله يجي من بعد ماما انا ما كنفكرش في الزواج دابا واش بغيتو تزوجوني بزز مني بشي واحد ما كنبغيش هادشي راه ما كيتقبلوش العقل ما يبغينا الله نعبدو حشومة عليكم انا هذاك السيد ما كنبغيش وما كنعرفوش بنيتي راه هذاك هو اللي غادا تاخذي ان شاء الله الا ما خديتيش راه تسقط الرضا راه ما عمرك تشوفي وجهي لا اليوم لا غدا هذاك هو اللي غادا تاخذي ان شاء الله صافي ماما انا ما عندي ما نقول لك اللي بغيتيها غادي نديرها ما نقدرش ناخذ السخط ديالك ماما صافي بنيتي ودابا عاد رتحتيني انا راضيه عليك دابا عاد رتحتيني وخليتيني على خاطري
وصافي بنيتي الله يرضي عليك. يلا محمد. واحد بوسه واحد بوسه. ما الباركينغ ديما كنبغي ندور معاه كارت ليا البال الطوموبيل ما كيبغيش يشد من عندي. هاك انت عطيها لي صافي. خويا راه الطوموبيل ديالي تما عافاك تلا البال صافي كوني هادي ما خافيش عليها. الله يحفظك اخويا. ها هي هادي ديال الباركينغ عشير. الباركينغ هادي؟ سي الله يسر لي. بخير لاباس عليك اش كتعاودي مزيان وفين ما بقيتي كتصيفطي ما كتجاوبي فين غابره واش ما خصكش نوضي انت تحط عليا داك المشقف وتنوضي تعاونيني غتبقى عا جالسه تما صافي يا ماما انا شويه وغنجي منار سمعيني ما عندي ما نخبي عليك انا بصراحه فاش كتحطي عندي الطوموبيل في الباركينغ ديما كنبغي نجي نهضر معاك ولكن ما كنلقاش الفرصه بصراحه دابا ملي لقيت الفرصه ما نكذبش عليك انا كتعجبيني وما انا ما باغيش نتصاحب معاك انا باغيك للحلال وباغي نبني معاك المستقبل ديالي وكنشوف معاك بعيد شنو قلت يا منار بصراحه حتى انا ما كرهتش تكون بيناتنا شي حاجه زوينه ولكن شوف ما تقولش زعما انا حيت شفتك خدام في الباركينغ وكنحط عندك الطوموبيل تقول زعما غادي نحتقرك لا بالعكس انت عجبتيني كتخدم على راسك وكتجبد من فم السبع زعما انا كيعجبني بحال هذا النوع يعني الرجوله ماشي الحمد لله شوف انا كنتقاتل على راسي من السحر ديالي وانا داير هكا المهم انا بغيت شي حاجه وحده باش تكوني ديالي وما حتى شي واحد ما بغيش يشاركني فيه ايوا شنقول لك صافي موافقه موافقه ايه. صافي ما غاديش نخيب ان شاء الله ندير في عينيا يلا قولي لي داكشي اللي كنتي بغيتي تقولي لي الله يسمعنا اخبار الخير
شوف يوسف، هاد الهضره اللي غادي نقول لك انا عارفه ما غاديش تعجبك، ولكن راه خصني نصارحك ضروري باش تعرف انت شنو كاين. راه دارنا ديما كيجيو فيا الخطاب وانايا كنرفض، راه عاقو بحال كاينه شي حاجه. دابا ضروري خصك تجي تخطبني من دارنا الا بغيتينا نكملو. غير صبري معايا، عطاني عام غير نكون راسي، باغي نقدر واحد المشروع من بعد ما البارك اللي راك شفتي شي تمار اللي كنضرب، وديك الساعه غادي نجي نهضر مع داركم. حتى انت حاولي اي خطيب جاي يخطبك حاول تبعد، يقول لهم انا باغي نكمل قرايتي ولا ديري تكوين ديري شي حاجه تلهي، ما تبقاش غير جالسه في الدار، فهمتيني حياتي؟ عام ولكن عام بزاف، انا راه ماشي عليا، انا راه نصبر معاك حتى 3 سنين. ديما تبقيت تجي تبدي لي هذا الموضوع هذا، شي نهار بدلي، ديما نفس السيناريو كيتعاود. شنو غنديرو؟ يلا نمشيو نضربو شي دوره. يلا نمشيو في الطوموبيل. لا لا خلي الطوموبيل نمشيو على رجلينا ضربنا البرد شويه صافي، نمشيو شي طلحه. ايش جيت وراها وش داني يا اختي طفلاتي مجنونه، يلا قولوا لي وش بلاني جمله فوق خلي نتهنى. ايش جيت وراها وش داني يا اختي طفلاتي مجنونه، يلا قولوا لي وش بلاني جمله فوق خلي نتهنى. كيفاش بلانك اخويا مافيا؟ مير نجاه انت عندك العرس وجاي خدام هنايا. كيفاش البراوش العرس؟ انت بنتي ليا دايخ ولا واكل شي حاجه مبهل الخبز؟ سير البراوش في حالك. خيوس ما واكل والو، وحق الله راه عرض علينا منار انا والواليده في العشيه نمشيو للعرس. راه ما كاين لا عرس لا والو، راه دايره شي عيد الميلاد وجابت لك صعب التعرس. انا ديك السيده راه كنبغيها وكتبغيني، عمرها تخلى عليا. سير البروش فيها. خيوس ما تيقتينيش، راه سير ولد الدرب اسمع الدفوع والطبل وداكشي، وحق الله نمشي ناكل خا ندجاج. سيمو واك ساس وي خويا واحد دقيقه عفاف فين اخويا هانيا فين هانيا لا داخل اخويا واحد الطوموبيلات ديال العائله جاو عندنا للعرس هادو اللي هنايا هاد الاربعه هادو اللي قدام فين عرس لا والعرس ديال خودري مانا ومرحبا بك اخي العرس صحي لي جيلي ومرحبا بك كنت نضرب انا الحطه باش نطلع العرس
وليداتي الله يعاونكم، الله يجمع شملكم، الله يعطيكم شي طريقه صالحه، والله يعاونكم ويبعد عليكم وليدات الحرام. واسكف عندك تهلا ليا في الخوادريه، تجي تقول لي شي حاجه عليك بغيتي ندير لك راندا في وجهك. واه تهلا ليك خويا. صابين انا وياك بجوج وكبرنا مع بعضنا، دايما كنا متفاهمين وفرحانين وكوزنا. حياتي انا راه ما عمرني نتخلى عليك، وكنبغيك بزاف وكنموت عليك، ما كرهتش نكمل معاك حياتي كامله وما تفرقنا غير الموت. انا حياتي كنبغيك حتى انا ما نقدرش نتخلى عليك، سمعتيني؟ اصبري معايا حياتي تنجمع راسي ونجي ان شاء الله غادي نخطبك من بعد. ان شاء الله انا راه صابره وانا نموت معاك في اي حاجه. الله يخليك ليا حياتي. امين. شانتنا ولفتك ولفتيني، بغيتك وبغيتيني، ما نعرفش نعيش بلا بك تينا ويدا فارقتيني. ما عمري كنت كنعرف في الحب نتينا علمتيني، ما عمري كنت كنفكر زعما شي نهار غتخليني. ياك انا كنت حياتك كنتينا كنت حياتي، ملي يمك ولداتك وانا كنحس بك مراتي. كنا كنتخيلوا كنحلموا ملي نزوجوا كيفاش غنكونوا، ولادنا كيشبهوا النوع يخرجوا، وحنا كنكبروا والعون كيكبر معانا. كتثق فيا وكتثق فيك وما تخافش ربي معانا. اي حاجه فيك كنعرف على يدي ربيتك، اكثر من اي حاجه فادتني.